السلام عليكم شباب، هذا المقطع راح نلعب لعبة رعب جديدة اسمها سايكو ين. بدون ما نطول مقدمات، لا تنسون اللايك والاشتراك وخلونا نلعب. E للتفاعل، Q لتبديل العناصر. okay، تم. صباح الخير يا ايها الجرار. اوه، ما اقدر اشوف نفسي. wow، لم احب الشموع ابدا، لا اعرف لماذا. انا معودينك واحد. اوه، اعور الدجال هذا. مساء الخير، شردت مني؟ بس اريد مكان حتى اقضي به اليوم الليلة، كان يوما طويل. انت محظوظ لانك وجدت هذا المكان، معظم الناس يفوتون المنعطف للوصول الى هنا. الليلة هادئة، هناك الكثير من الغرف المتاحة. ما نوع الغرفة التي ترغب بها؟ غرفة مزدوجة من فضلك. هل انت بصحبة احد؟ لا، انا فقط اريد سرير اكبر. الغرفة 206، يمكنك الدفع قبل المغادرة. شكرا. إذا احتجت أي شيء فقط اضغط الزر، سأكون هناك. oh، thank you. 206 غرفتنا، 206، 206، ماكو 200. طابق ثاني. المصعد معطل. اوه، من اصعد بالدرج. 201. اوه، مرحبا عامل نظافة، مرحبا، هل سجلت دخولك للتو؟ نعم، كنت بحاجة إلى مكان أقيم فيه الليلة، هذا هو المكان الوحيد الذي وجدته على بعد أميال. المكان بعيد جدا، لا نحصل على الكثير من الزبائن، لكن المدير يصر على البقاء هنا. هو شخص غريب نوعا ما، لكنه يدفع الفواتير. غريب بأي طريقة؟ هو شخص غامض جدا، بالنظر أنه مديري لا أسمع منه الكثير. لديه قواعد صارمة جدا، لا يسمح لي بتنظيف الغرف الفعلية، فقط الممرات وغرف الموظفين. shit، هذا غريب، صدق غريب. اكيد قاتل ويقتل وهو يتكفل بالتنظيف. نعم، لكن كما قلت هو يدفع الفواتير، لا استطيع الشكوى من قلة الغرف لتنظيفها. على اي حال، سأدعك تذهب الى غرفتك. اذا احتجت مساعدة في اي شيء فقط اضغط جرس الاستقبال، اذا لم يكن هناك فغالبا يكون في الخلف، يمكنك الذهاب والبحث عنه. شكرا، ليلة سعيدة لك ايضا. okay، 206 قلنا. هاي غرفتنا. حسنا، يجب ان اضع حقيبتي في مكان ما. okay، نسد الغرفة اول شيء. حقيبة هنا نخليها. احتاج ان اخذ قيلولة قبل ان افعل اي شيء. اليوم كان مرهقا جدا، ساخذ حماما لاحقا. حاسس اكو شيء راح يصير. What the hell؟ shit man، ليه كذا؟ ليش الغرفة صارت حمراء؟ هذا الحمام. والله كني بسجن. شنو هذا الحمام؟ كلش تعبان. الباب عالق. ها؟ يا له من كابوس غريب. لا اعتقد اني استطيع العودة للنوم لفترة، يجب ان استحم. هل انت تمزح معي؟ الدش لا يعمل، سأضطر للذهاب واخبار المالك. مرحبا. اخرت علي، طولت يمه، قلقتوني، شنو الشغله؟ خلينا نروح للمدير. والله نززني خراب يومه. لابد انه بالخلف، ساذهب لابحث عنه. والله هذا انت جالس ترتكب اخطاء يا اخي، هيك راح تشوف جريمه وراح يقتلك اكيد. خل اللاعب اللي يلعب بمطي شويه. اوه، هذا المفتاح، room 303، هذا المفتاح. ما الذي تفعله هنا؟ كنت فقط ابحث اذا كنت انت هناك، لانك لم تكن على المكتب. قال عامل نظافه انه اقدر اشيك عليك. جئت لاخبرك ان الدش في غرفتي لا يعمل، هل اخبرك بذلك؟ مثير للاهتمام. سأطلب من شخص أن يأتي ليفحص دشك في وقت ما، شكرا. والله وضعك غريب يا صاحب الفندق، يجعلني أشعر بالقشعريرة. لماذا كان هذا المفتاح موضوعا على الطاولة؟ كان قد أمن جميع البقية خلف مكتبه. ربما يجب أن أرى ما في الغرفة. مكتوب الغرفة 303. هذا الفضول راح يسبب بقتلك. Man، I'm dead man. تأكد يا أخي، رايح للموت برجلي. هذا الألعاب بيه غبي وخطف. oh shit، هذا غريب، لا تبدو كغرفة عادية، ربما هناك شيء مهم هنا. ملاحظات لتقرير شرطة: لم أرى أحدا آخر مرة منذ أيام، لكن موقف السيارات ممتلئ، وقال عامل نظافة أن المالك سري جدا بشأن بعض الغرف حتى مع وجود موظفين. متأكد أني سمعت شخصا في القبو عندما كنت في غرفة الموظفين. تمكنت من العثور على مفتاح في مكتب الاستقبال، سأجربه على الباب القبو غدا، إذا لم أستطع وانتهى الموضوع. يبدو أن الملاحظة لم تكتمل بعد. حصلنا light، جداحة، مفتاح القبو حصلت. اخ. صار؟ سمع الصوت، ما كان هذا. وصلنا مفتاح القبو، خلينا نروح للقبو نشوف شكو. يعني طبيعي راح اندم، اكيد راح اندم. اوه، اكو دم. Yeah shit man، man I'm dead man، man I'm dead. شكله عامل النظافة ودع الملعب. Oh shit shit shit، what؟ هذا كله دم؟ مسوي هنا بركة من الدماء. Shit man، I'm dead man. Oh shit، عامل النظافة. مفتاح الخزانة حصلت. أنصحك أن تأتي معي الآن. Shit، أكيد راح أموت إذا أروح وياه. اجمع أغراضك وغادر. مستحيل راح يخليني عايش، أدري. يا إلهي، صاحب الفندق يقتل الناس. يجب أن أحضر حقيبتي وأخرج من هنا. خلينا نفطر، خلينا ناخذ Oh سلطات. Shit، احتاج ان اجد طريقة للخروج من هنا. Man I'm dead man. Man I'm dead. Man I'm dead man I'm dead. Man I'm dead oh man. Man I'm dead. Man I'm dead. هذا الباب يفتح ببطاقة. Okay، وين القى البطاقة ان شاء الله؟ كل شيء هنا؟ Okay، البطاقة. حصلنا البطاقة. Please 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 man. Please, don't kill me. Okay. شنو هاي؟ باب القبو، الرمز. Okay، خلينا ناخذ الصورة. 6503. 6503. Shit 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 shit. ما اقدر اسد الباب. ما يفيد. 6503. Shit shit. 6503. Okay، هروب. Oh man، شنو هاي؟ Shit، هذا المدير مال المكان صح؟ Holy shit، منذ متى وهو يفعل هذا؟ مقفول. اكو مفتاح لازم احصله. Okay، حصلنا cross bar. لا تقل لي لازم ارجع اصعد لفوق. الرائحة كبقايا حيوانات متعفنة. ما الذي يفعله هنا بحق الجحيم؟ Cross bar، شو اسوي بهذا ال cross bar؟ اقف. Shit man، I'm dead man. I'm dead. Okay، عادني. اوه، هم شافني. والله شباب ما اعرف شو اسوي. اوه، اكو شيء يلمع هنا. Okay، اخيرا بغرفة 103. مفتاح. هذا كم واحد كاتب. هسه نرجع للقبر. شكلك انت من تلعب PUBG Mobile والنت عندك معلق وال ping صاعد 900. Shit. احمد محسن. Okay. اوه، مسدس. اي تعال هسه تعال. بموت، قتلته. مفتاح الباب الامامي حصلته. Okay، هذا الباب غير اصلا. اخيرا I win man. Yes. كتله كتله، finish عليه finish. Okay. الهروب الهروب. عليك اي والله، هذا ما تستحقه. I win finally. اذا عجبكم المقطع لا تنسون ال like والاشتراك، ونلقاكم في فيديو اخر. adiós.